مبروك ألف مبروك حبيبتي. مبروك مبروك يا يما بالمبارك يا معيري. أنوار ما شربتي ما ضيفناك. السلام حبيبتي شلونك بالمبارك مبروك الله يتمم على خير حبيبتي. إما إيش رأيك فيها حلوة حبيبتي حيان عميتي شلونك انت شلونك خلاص على هواك مثل ما تبي بس تعرف يعني عبد الله ومرض عبد الله يعني ما ينفع نسوي حفله عوده يعني كذي نسوي حفله صغيره على قدنا اي بس يبي لنا وقت نجهز فيه نفسنا خلاص اوكي اي اوكي اوكي ماشي مع السلامه قالت شوفي حبيبتي بسوي لك حفلة كذي بسيطة بس لا تحاتين بسوي لك شيء مرتب أنا بعد أقول كذي بس لازم أنزل السوق أي بكم من غرض أي أكيد لازم تروحين جهزين نفسك إلا تعالي بسألك جواز عبد الله ما شفتي مسكينة أنوار صار لها أسبوع تدور عليه غريبة أنا عبالي عندك عندي أنا لا مو عندي هو صدق أنا ما أبي عبد الله يسافر بس جوازه مو عندي. واي تعبت بصراحة تعبت. إيش فيك وهج؟ مسرع ما تعبتي؟ مسرع ما تعبت من صدقك فررتيني كل المحلات مو يعانى أنتي؟ الحين في محل هناك نخلصه وروح نتغدى. عاد صدقين أنا كلش مو يعانى. مسوي رجيم تدرين ولا لا؟ مسوي رجيم حق العرس صح؟ إي. بس تختفين بعدين نفنوف العرس ما راح يطلع حلو. أبي وهج أنا حدي مستعسة إن ردينا مع بعض ترى بس اليوم بعدك شوي أنوار ما شربتي ما ضيفناك السلام حبيبتي شلونك بالمبارك مبروك الله يتمم على خير حبيبتي إما إيش رأيك فيها حلوة حبيبتي حيان عميتي شلون انت شلون خير يلا بسرعة يا واحد بس هذه هي كفو عليك عليك
البركة عندي. مبروك مبروك ألف مبروك لك المال ومن هالعيال. اطلع برا. انا قاعد اقول لك واكلمك اطلع برا. اذهب برا انت وياك. بس ولدي الوحيد مهما قعدت بيت اهلي تعذرك اطلع برا. تردين ببيتكم؟ اي يلا حبيبي نمشي من هنا احسن. احسن روح بلا رد ان شاء الله. عمتي اخذي لك حلقة حبيب حبيبتي. الله يسلمك ويعافيك حبيبي. يباب يباب يلا ما تبي حبيبتي. أبوز الغالي عاد يلا صور لما البروسة والحراب داري. يا عطي تفضل. أنا يا عاد كل شيء أوهج. خلوها تصور. يلا يا حبيبي يلا يلا نسلم. أم أنوار صور. لا صورني. وينك؟ وين؟ يلا عاد قولي لنا بتصوري. واحد اثنين صور. حبيبتي يا زين شنتي والله. يا عاد انا ما احب الوداع. عاد كل اسبوع برد ان شاء الله. حبيبتي ما وصيت يا يمه تليفونات شغاله علينا. ان شاء الله عمتي. يلا خليكم على خير ان شاء الله. بدر قاعد ينطرني. يلا حبيبتي ما وصيت على ولدي عاد. ان شاء الله. انا وايد تاخرت على بدر. اشوفكم على خير. مع السلامه. دقي علي ها. ان شاء الله ان شاء الله. باكر على نفسك. ان شاء الله مع السلامه. باي باي. الله يحفظك. ولدي امانه عندك. السلام الله يحفظهم ان شاء الله. واي عاد انا مو عارفه شلون افارقها. رحاب ايش دعوه عاد؟ انت ما قصرتي عقب وفاه امك صرتي لهم الام والابو. كثر الله خيرك يا يمه جزاك الله الف خير. عاد خليهم يستانسون شويه بحياتهم. ساره والله احس انهم عيالي مو كأنهم اخواني. حبيبتي يا ميه اي شيء حلاتك خليهم يرتاحوا.